الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وآله الطاهرين الطيبين. اللهم صل على محمد. مشواري مع الكتابة، تتعجب لو أقول لك مشواري مع الكتابة أنا ما كنت أعرف أكتب جملة باللغة العربية سطر كامل، سطرين ما أقدر أكتب. ما شاء الله. ما كنت أعرف أكتب. فمشواري مع الكتابة كنت أنا مثل ما تقول لي سيد علي الله يحفظك، يقول اللي فيك معصب بالجريدة. أنا أتفاعل كثير لأني عاطفي، كثير جدا عاطفي. فأول ما بغيت أكتب كتابة أذكر مقالة تحت عنوان كويتي متوهق عمود، كنت أكتبها 20 إلى 30 مرة أعيده. وكان يساعدني في تنقيح مقالاتي منه أبو عادل صديقك صادق الحسن صادق الحسن ولد خالي، كان يعيني في المساعدة في الكتابة، لأن صدق كانت عندي مشكلة، بنفس الوقت عندي رسالة ودي أنا أديها للمجتمع. قد يكون رسالة، قد يكون أني أنا عندي حب الظهور، قد يكون أي شيء يكون. على كل حال كنت أنا أنتقد دائما ناقد، وكان أسلوب ساخر في كتاباتي. بعدين صارت لي بدة، تقويت شوية بالكتابة، وقفت الكتابة. والسبة أن الجريدة كانوا يقرطفون 3/4 مقالتي، فلما أقرأ مقالتي أشوفها أنها غير متماسكة، يعني حتى مع الأسف مشوهة، حتى مع الأسف اللي مسؤول عن ذيك الصفحة من كثرة ما عنده شغل ما يقرأ، لأنه يشتغل مدرس، وبالتالي يقدر المقالة يشيل الباراجراف بالعربي، شنو باراجراف هذا باراجراف ذاك، وخلاص على أساس يخلص العملية وتروح. فكنت أشوف مقالاتي صارت جدا مشوهة، وقامت تحرجني لأني أنا كنت بانكر، فغيرت إلى كويتي متوهق، ونفس الشيء شفت رسالتي ما قاعد توصل، فعزفت عن الكتابة. وكان هذا بعد التحرير، قبل الغزو. بعد التحرير هني بديت أفكر بشيء آخر، إن شلون أقدر أنتشر، وهذا جدا مهم حق الشباب. أنا أبي أنتشر، شلون أقدر أنتشر؟ فبديت شو أسوي؟ أكتب للصحف على طريقة سين وجيم، على أساس إنه مقابلات صحفية. والله نجحت، الصحافة قامت تفرض لي صفحتين ونص، سويتها سين وجيم. وبالتالي اللي ياخذ الكريدت مو بس الصحيفة، المحرر، اني انا جبت فلان وتكلمنا. وكنت انا دائما اخذ الامور الساخنه. فمشواري مع الكتابه، اول كتيب اصدرته كنت بنك الخليج، اللي في كيفيه مساعده العملاء في تعبئه بيانات، اللي هو بيانات الاعتمادات المستنديه الخاصه في تمويل التجاره الدوليه، اللي هي الاستيراد والتصدير. كان بالعربي والانجليزي وجدا موفق. واذكره بالخير الدكتور يوسف العوضي، طبعا هذا اللي بنك الخليج، اوكي، نزل كان CEO، ترى شيء كبير، سلم علي وانه مستانس، وفعلا كان صداهني كيفيه مساعده العملاء في تعبئه الطلبات. السبب هني يرجع الى ان الشركات يشتغلون عندهم موظفين يتكلمون لغه انجليزيه لا باس فيها، مثل لا اقصد الاساءه لما أقول عن ايجنسي هنود أو باكستانيين، وبالتالي لغتهم ضعيفة، وبالتالي ما يعرفون يعبون الطلبات. هذا يشوف الابلكيشن هنا يفتحه مرقم، طلب مرقم، وبالتالي هذا قاعد يشكل عبء إداري علي، لأن أي طلبات ما أقدر أني أصدرها يبي لها يوم ويومين لأن اتصل بالأخ المسؤول عن الاعتمادات المستندية بالشركات. وبالتالي هذه دورة تثقيفية علشان أني أنا أو إحنا قسمي إدارتي تخفض العبء عليها من ناحية الاتصال بالعميل، وخصوصا أن معظم الشركات هؤلاء الموظفين يشتغلون عندهم بعد الظهر، فالبنك يسكر بعد الظهر. فهنا إلى شيء ثاني، إن في موظفين كنا نقعدهم العصر ما يداوم مثلا الساعة 11 و 12 بالليل، أوكي، علشان يتصل بالزباين وياخذ الأمور التعديلية. وبالتالي هذه نجحت الخطة، وكان هذا باللغة العربية والإنجليزية. وكان بنك الخليج أمانة
نسوي اعلان لبنك الخليج، انت حطها بنك الخليج باليوتيوب. لا امانه كان بنك يشجع على الابداع. بعد هذا الكتاب جيت على كتاب اسمه الاعتمادات المستنديه من منظورين التجاري والقانوني، طبعتين. طبعا هني علق عليه الطبعه الثانيه سالم عبد العزيز الصباح، علي موسى الموسى، احمد راشد الهارون، محمد ابراهيم معرفي. انا اللي يهمني هذا الشخص اللي هو محمد احمد العروس، المستشار القانوني البنك الوطني. هذه انا حتى اعطيتها ورقه من الورقات لما البنك الوطني صار عنده اشكال في الحجز تحفظي على موضوع المال. ليش يهمني هذا؟ لان هذا كان من افضل المستشارين القانونيين، وبالتالي كتابته انا تهمني، وهو نائب رئيس قضايا الدوله الجمهوريه مصر العربيه سابقا. لمسنا فيه مرجعا فيما سيكون بلا شك ذا فائده للعديد من المهتمين في مجالات الصناعه المصرفيه. انا كانت جدا يهمني هذا الكلام، ويهمني كذلك الدكتور عبد الله سالم غانم لانه مدير معهد الدراسات المصرفيه. طبعا عندنا يعقوب الجوعان والى اخره. السؤال هني هذا كان متخصص جدا. زين شو اسوي بالكتاب؟ عندي كتاب، من يشتري الكتاب اذا طاح بشد الكتاب؟ عدل ولا لا؟ طاح بشدي. زين شو اسوي؟ لان ربعنا حتى لو حصل كتاب صور حق 20 موظف وعطاه. فهني اللي صار امانه عندي شيء جميل جدا. بنك الخليج مره ثانيه علي هلال المطيري اشترى 400 نسخه. 400 نسخه ب5 دنانير، هذه 2000 دينار. طلعت انا قيمه الطباعه و500 فوقهم بجيبي، الى جانب عندي 600 نسخه صارت بالمخزن، وبالتالي بديت اوزع وانشخ فيهم. طبعا مع الدراسات المصرفيه كنت ابيعهم النسخ كذلك حق الدورات. فبنك الخليج طبعا اللي حرك مجلس الاداره علي هلال الطيري، ابو حسن اللي هو جاسم زينب، اوكي، وعسى الله يوفقه ان شاء الله، لان لا تبخس الناس اشياءهم، صح ولا لا؟ ترى ما يصير لي لا جاسم زينب وصار لي 10 سنوات 20 سنه مشايفه، ولا عندك علي هلال الطيري، ولا احد، ولا الدكتور يوسف العوضي، ولكن من باب ولا تبخس الناس اشياءهم. فهني عندنا بس الجميل في هذا الموضوع، كنت انا احط امثله في الاعتمادات المستنديه. اجمل شيء هني صندوق بريد 407. صندوق بريد 407 هذا صندوقي تبع الوالد تبع الشركه. فلما شافوا 407 بنك الخليج مجلس الاداره هدوهم الكتاب اول ما فتحوا. فهني شنو اعتقدوا ان منو؟ ان بنك الخليج عنده صندوق 407. فصارت شنو؟ زوبعه. ليش الصندوق هذا ما تستخدمونه؟ فهذه كانت كذلك شيابنا، اوكي، اعطونا نوع من الفكاهه. خطابات الضمان والاعتمادات الضامنه والكفالات والتشريعات والقواعد الدوليه واتفاقات الامم المتحده. هذا الكتاب طبعا اخذ حقوق طبعه اتحاد المصارف الكويتيه، وكنت اول كويتي ياخذون حقوق طبعه، ما في اي واحد. فطبع هذا الكتاب عندهم، وبالتالي هذا سوى لي دفعه. السبب في هذا الكتاب وحتى الكتاب اللي قبله، انا هني كنت في دوره في ندوه في انجلترا مده اسبوع. طلعت من الدوره سويت لي كتاب، وهذا الكتاب كنت انا في ندوه في لبنان، زين، عن اعتمادات الضامنه الدوليه، طلعت لي. هني كانت هذه الكتب الحقيقه اقولها ليس لها علاقه اني انا ابي اوري نفسي، لا، تجهيز من لما بعد التقاعد، بعد ترك البنوك، لان عندنا هنا مجتمعنا مؤلف كتب. الامر الثاني وهو مهم جدا، اني انا ابي احفظ على قوتي في البنوك، لان عندنا البنوك انذاك الماده 51 رب العمل يقدر يفنشك دون ابداء اي اسباب، لان القانون العمل صيغ لصالح اصحاب الشركات والبزنس بالكويت، وبالتالي يقذف بك وباهلك بالشارع وانت ما عندك اي شيء. فعلا هذا حصل لي انا بالبنك الاهلي، وبالتالي انا هنا اعزز قدراتي، لان يقولون شلون هذا عالم انت تتخلصون منه. طيب، الفت كتاب بارعه، قصه روائيه غراميه، حب افلاطوني، رجل متزوج يتزوج باخرى، وشنو العواقب اللي تصير على زوجته، اللي هي زوجته يعني انا كان عندي اسقاطات قويه، الزوجه قد تتاثر، قد يصيبها الكآبه، قد تنتحر.
ليش؟ لأن تحس أن المجتمع ينظر لها أن أنت ما فيك خير، لو فيك خير وأنت أنوثة وعندك ما كان تزوج الثانية. الأمر الثاني، الولد ولد هذا لما تزوج على أمهم، الولد شنو صار فيه؟ صار أخرس. وأنا كنت أتكلم مع الدكتور أبو عزيز حسن المسوي، قلت أقول لهم شنو الآثار، فكنت أسقط هذه الإسقاطات. والإسقاط الثالث كان عنده بنت اسمها هديل. أوكي، هذه البنت تبي بديل الأب، فتطيح مع واحد أكبر منها سنا، فتصير شنو؟ دش بالمخدرات. زين. وبعدين اسقاطات ثنتين كانوا فيها، اللي هو عن مثلا الخليج، لانه يحب لبنانيه، فاللبنانيه تقول له شلون راح تتزوج انت، متعه ولا مسيار؟ فهني اسقاطي قلت ان المراه هي التي تختار الزواج، لان هي تقول زوجتك نفسي او متعتك نفسي، وبالتالي عند البنت. فبديت هني اشرح عن المتعه وعن كذلك المسيار او اي زواج، لان الزواج في جميع الفقه لو تشوفه حتى فقه السنه، لو ترضى ان المراه تقول زوجتك نفسي وانت قلت قبلت التزويجه، خلاص انتهى، صارت زوجتك. عرفت شلون؟ بدون شروط؟ لا ماكو شروط. عند السنه؟ لا ما حتى عند السنه ماكو. الطلاق شروط؟ الطلاق عند الشيعه لازم تطلق 2 شهود عدول، عند السنه لا، تطلق عادي. اوكي. فعلى كل حال أنا كان عندي هذا الإسقاط جدا مهم، لأني أبي أوري القارئ بغض النظر تأيد المسيار، تأيد المتعة، تأيد الزواج العرفي، كله زواج، لأن قبل كان زواجنا كله عرفي. الأب يروح المسجد يزوج بنته، يشهرون خلاص. ليش؟ لأن ما عندنا وزارات، ما عندنا شيء إنه يكتبون عقود الزواج، وبالتالي كل شيء عرفي. بعدين صارت الوزارات والحكومات، وبالتالي أصبح التقييد بالوزارات. للحين انا عقد امي ملون زينه كشخه يا ابو الهياب، ولكن كله رسومات وهذا ومزخرف، ولكن طبعا في كربلاء. ولكن شنو الزواج هذا لو تشوفه؟ ابوي ما صادق عليه، صادقوا عليه بعدين وقت الجنسيه الكويتيه، عشان لا يحتاجون الى المصادقه. وبالتالي الزواج بالكويت قبل كله كان عرفي. العرفي حتى انت اتفاقك مع بناء بيت ويا مقاول بعض الاوقات تصير عرفي. ليش؟ لأن تكتب العقد وياه بينك وبينه، صح ولا لا؟ عرفي. وبالتالي عرفي، مو يقولون موثق، اللي شنو يوثق التاريخ، هذا يعتبر عرفي. هذا الكتاب بارعة من اسقاطاتها بالزواج ان سواء متعه او مسيار، فتقول الحبيبه بس ما لي حق ان اولادي يضيعون في حاله المتعه او المسيار. انا هني تكلمت عن شيء اسقاطاتي هو في الفرق بين التطبيق والتشريع. التشريع حتى بالزواج العادي الموثق، يا مريايل ما يطلقون زوجاتها، تقول عطني 20,000 أو 100,000 يلا طلقك، صح ولا لا؟ عدل ولا لا؟ هل الزواج يعتبر حرام؟ لا، التطبيق. فإذا واحد بتزوج عرفي موثق نفسه ويات زوجته حملت، هذا الشيء يعتبر على التطبيق ماله، إذن تطبيقه خطأ. فماكو شيء يحمي الإنسان، وقاعد نشوف شنو اللي قاعد يصير. طبعا كتاب رواية بارعة، سليمان الحزامي الله يذكره بالخير شجعني على كتابة الكتاب، مسحوا فيني الأرض. أوكي، جريدة السفير اللبنانية قالت أصلا هذا لازم ما يمسك قلم. وأنا قلت حق سليمان الحزامي الله يذكره بالخير أبو فواز، قلت له أبو فواز شوف ايش كتبوا عني كذي، كان يقول قلت لك أنا أبي منك نجاح 3% كافي. زين، وأنا أدري راح يبهدلونك، أنا أبيك تقوى على البهدلة هذه. عجيب، مسحوا فيني القاع. مع اللي يحب الكتب هذه البنات، اوكي، كانوا يبكون يستانسون يدزوا لي ورد، اوكي، كشفت هذا الشيء. طبعا تبهدلت وزفوني في هذه الروايه، حتى انا الحين لما اقرا بعض صفحاتها جدا تدع كبدي، ما احبها. اوكي، ما احب، اشمئز منها، من اسلوب غير راقي باللغه العربيه، عندي مشكله باللغه. زين، طيب انا شلون اسوي النحو والصرف؟ تقول لي انا ما كنت اعرف اكتب سطر او سطرين، كنت اخذ الكتب هذه اعطي لي نحوي يصلح لي الفعل والفاعل والاسم والنصب كل هالامور هذه يصلح لي. بعدين الفت كتاب هذا اديب شدت خبر في الموضوع اي، لان هذا كله يزف الناس. انا مجرد السفير. جيت انا صدق حاولت اني اسوي سكان، كان يخترب السكان،
اللي هو كتاب ستعود السماء زرقاء. هذا الكتاب ستعود السماء زرقاء نال نجاح، هذه الطبعة الثانية، الحين لازم أسوي الطبعة الثالثة، نجاح كبير جدا. اللي كتبوا عن الصحافة قالوا الاقتصاد الذي استهوته الرواية. مرة ثانية سليمان الحزامي كان له أثر وياي، إنه هو وداني إلى الوطن عقب ما قرأوا الكتاب الصفحة الأدبية، فمن كثرة ما انبسطوا منه وياي الاقتصاد الذي استهوته الرواية. فكتبت عن هذا الكتاب اللي هي قصة استشهاد الحسين، متأثرا. لو تذكرون كان أنت لما تكلمت عن حافظ الشيرازي يتأثر، فعلا أنا كنت أتأثر في الكتابات، منها كتابة جورج زيدان. لو تشوف كتاب ستعود السماء زرقاء عند المجموعة الكاملة لجورج زيدان تقريبا 21 أعتقد 21 أو 11 ما أذكر مجلد أصفر كبار لكل رواياته ومقالاته. فأنا جدا متأثر وأعتبر نفسي تلميذ من تلاميذ الكاتب جورج زيدان. وبالتالي هذه الرواية اللي بالخلف لو تشوفون بالخلف أنا متأثر في قصة روميو وجولييت، ومتأثر في قصة شنو؟ قولوا وياي، أكو فيلم تأثرت فيه ما أذكره مو على بالي، فقاعد أقول هني: سكن المكان وخرج الجميع من سرداب المقبرة، بدأ صوت يرتفع من أحد القبور وكأن أحد الأموات قد ردت إليه روحه. كانت امرأة مع رجل وقد بدأ يستعد للقتال، تسأله بصوت خافت: ماذا تقول؟ أجب بحق الله عليك. لم يرد عليها جوابا. سألته ثانية: ماذا؟ هل ستنال الشهادة؟ هذه اللي بالقبر قاعد تسمع في سبيل الله. من أنت ومن هذه المرأة الباكية؟ من ذاك الرجل الذي يشع النور في وجهه؟ ماذا قلت؟ سألتقي به عما قريب. وكيف عرفت اسمي؟ رد عليها بصوت خافت وحزين وكأنه من بعيد: كتب الله لك ولمن سيكون معك أجرا جزيلا لتدافعي عن هذا الرجل. خاطب منه المرأة اللي بالقبر. فأشار إلى شخص جلس في ركن من أركان القبر وقد أخذ النور يشع من وجهه. وبينما هي على هذا الحال سمعت نداءه ولكنه لم تراه ثانية: ألا من ناصر ينصرنا؟ ألا من معين يعيننا؟ ألا من مجيب يجيبنا؟ ثم اختفت الأصوات وعاد السكون بين ظلمة القبور المتناثرة في مقبرة الإمراء. هذه هني أنا حطيتها الرواية. الحقيقة كانت عندي قصة حب خاصة فيني اللي هي عشقت لي وحدة. أوكي؟ عشقت لي وحدة. لما كنت أقرأ التاريخ وأبي ألف هذا الكتاب، قرأت عن رملة ابنة معاوية. رملة ابنة معاوية، فوضعتها. طبعا الكاتب الروائي يستطيع أن يحرف شوية لأنه مو كاتب تاريخي، فسويت رملة بنت معاوية هي من هي التي تتزوج وهب، فتلتقي وهب من هو مسيحي. فأنا ما أبي أقول أن يزيد أن أمه مسيحية، زين. فقلت شنو سويتها بطريقة ثانية، إشارات أنه لما رفع السيف بدأ شنو بان الصليب على وياي وهو ولد خالته. وبالتالي رملة لما تهرب تاخذ دواء، يعطونها دواء على أساس أنها ماتت، يدفنونها مثل قصة روميو وجولييت. تسمع الصوت هذا وبالتالي تصحى وتذهب مع منو ياخذها يهربها اللي هو ولد خالتها وهب، ويروحون إلى الكوفة طوعة تصير خالتها. سويتها ليش؟ لأن الكاتب الروائي ما يسمونه هذا تحريف، علشان الحبكة الدرامية يستطيع توظيف الشخصيات والأشخاص على أساس الحبكة الدرامية تصير تمام. لو تشوفون هنا حتى في هذا الكتاب، أوكي، كتبت أنا روايتي، قلت أنا مو كل شيء موجود بالتاريخ صحيح، أكو شيء يختلف، أكو شيء هني مهم في هذه الرواية. أنا قلت إن حاولت إني أتجرد، يعني لما تشوف هني الحسين ما قلت الإمام الحسين، ما قلت عليه السلام، ما فيها شيء، تجرد. ما لي شغل بشيعة، ما لي شغل بسنة، ما لي شغل فهذا زاد شنو المنتقدين من اخواننا الشيعة ان شلون تقول الامام الحسين ما تجيب عليه السلام. اذكر قاعد ديوانيه طايش كاتب، انا قاعد اسمعه، ما يدري بالكتب الروائيه شلون تصير، وبالتالي تركته على راحته دون جدل. كتاب اخر عن امور تاريخيه كتبته ما ابي اتكلم عنه لانه خوش كتاب، هو جدا عظيم. اوكي،
في مصادر رهيبة، بس لا أستطيع البوح عن اسمه لأني استخدمت اسم مستعار فيه من 20 سنة الكتاب، وبالتالي ما أحب أني أنشر اسمي لأن هني الشعوب عندنا لا يؤمنون بالبحث العلمي، لأن أنا هم تجربت ولكن بحث علمي. عندي مكافحة عمليات غسل الأموال تمويل الإرهاب في دول الخليج العربية والشرق الأوسط والتضارب القوانين والمصالح مع الغرب. هذا الكتاب ألفته. لماذا هذا الكتاب؟ شوف، كل كاتب لما يكتب مثل ما قلت البداية يجب أن يكون سبب، يا أما بيوري نفسه يبي يكشف، يا أما أن في أشياء داخله يبي يطلعها، يا أما. أنا هذا الكتاب ألفته لأن شفت أن البنوك كلها 4-5 بنوك قبل لا تجي البنوك الأجنبية، وبالتالي أنا غطيت البنك التجاري والأهلي والخليج. خليج 16 سنة، تجاري 5 سنوات، الأهلي 2.5 سنين. نشوني قعدت 4 سنوات أشتغل حر، بعدين ردوني مرة ثانية لما تغير مجلس الإدارة، يعطوني مرة ثانية. فقلت تعال عندك أنت، ولكن موضوع مكافحة غسل الأموال يحتاجه مو بس البنوك، تحتاجه حتى الشركات الاستثمارية وحتى الحكومات، وحتى ليش أنا ما ألف كتاب في هذا الصدد. وبالتالي يصير باكر إذا بطلع أشتغل، وبالتالي عندي الساحة مفتوحة أكثر من 100 مكان إني أشتغل فيه، كذلك حتى لو أبي الخليج. وفعلا هذا الكتاب أنا يوم ألفته، وقبل لا ألف هذا الكتاب كنت مشغول وايد بالخليج والكويت، اني كنت ادرب عن مكافحه غسل الاموال، خصوصا عقب سبتمبر 11، فكان نجاح، وسويت لي سايت بعد بالعربي والانجليزي. فاذا الكتاب هذا الانسان بعض الاوقات يفكر في تاليف كتاب علشان شنو؟ يخطط لعمله، يبي يثبت، يقول انا هنا، انا اعرف. اوكي؟ وهذه طبعا من الامور اللي قلت الكتابات لها اسباب وفوائد. صخرة في الروشة، هذا الكتاب ما نزلته، بس احتمال اطبعه مرة ثانية على الورقة. تكلم عن الغزل الأستاذ خالد اشكناني، حافظ غزل، والناس قالوا الغزل هل هو غزل لوحده ولا غزل اكو شيء ثاني غير البنات او النساء؟ الى غزالتي المرمر الصافي مرمر الحياة وعذوبة فاتنتي. هني اقول لها لا حياة دون حرية وان عادت الحياة. العاشر مجرد مسرحية بسيطة، اوكي، بالمسرحيات تكتب. أتوسل إليك، تعالي أمزجي حدودك بحدودي. الحبيبة، عد لعقلك، أرجوك عد إليه من ثاني. كيف لي ذلك؟ ليس لي أي عقل ثاني. عد لعقلك الأول، أين هو؟ أصبح ملكا لك، أصبحت دون أول ولا ثاني. سأعيده لك ثانية. لن تفعلي، وإن فعلت سأموت قبل الأوان. سكنته عنوة، سكنته دون اختياري، ملكته لنفسك دون الأهل والناس. أنت أشرس ما في الخلق، أنت أجمل وازي. أرجوك ابقي فيه كما أنت، لا تتحرك. سأخرج منه لأجلك، أرجوك لا تفعلي فأنت سر بقائي. إن خرجت سيتفجر عقلي وكياني، ولن يكن بعده لي أي بقائي. ستموت إذن، ومن قال لك أني من الأحياء؟ إذن الإنسان هذا ميت. ليش؟ لأني قاعد أتكلم عن الحرية، لا حرية دون حياة. ففعلا بعض الأوقات كتاب يكتبون عن العشق والغزل يعتقدون القارئين الآخرين لا هذا عاشق. مثلا جيت مقدمة هذا الكتاب كتبت رسالة إلى الضعفاء، لأني نفس الكتاب هذه الغزالة. ليش الغزالة؟ لأن الغزالة كانت هي ملهمتي، وعندي كتابات كثيرة مع هذه الغزالة وصراعات كثيرة، فهذه هي التي تأتيني في كل يوم، أنا بالفندق قاعد، في البيت قاعد، أي مكان قاعد. فكتاب كبير هو. زوجتي قالت لي لا تألف، أنا هم كتبت ما أدري عنه، أنا كتبت كذي أمور بس بأسلوب غير. أوكي، حتى الله نعبده نحبه، لأن أنت تتبع اللي تحبه، ما تتبع اللي يبطش فيك ويطقك ويلعن بخامسك. العشق هني الإلهي غير بالنسبة لنظريتي أنا. رسالة إلى الضعفاء وإلى كل من ظلم نفسه أو يريد ظلمه. نعدنا بالضعفاء لكوننا أقوياء. إذن الضعيف هو قوي، أنت تشوفه ضعيف بس هو قوي. ليش؟ لأن الله أقوى الأقوياء، إلا أنه لا يظلم أحد. الله عليكم السلام ورحمة الله.
الله سبحانه وتعالى أقوى على الأقوياء، لكنه لا يظلم أحد، من يظلم هو الضعيف. هذه الرواية كلها خل أقول شقشقة. نعدنا بالضعفاء لكوننا أقوياء، أصبحنا نساق للسلخ في كل ساعة في كل يوم دون مقاومة، لم نعد نستطيع مقاومتكم أكثر. دعونا نعيش على فترتنا كأقوياء أو أبطال دون أن نتبع ملتكم، نبني ونعمر ونفكر ونبني لأجيالنا القادمة. دعونا نتعلم كيف نحب بعضنا البعض ونعلمه للآخرين بعيدا عن الطائفية والعنصرية والتحزب والذي كان أساسه الإرهاب الفكري، والذي أينع فصار إرهاب عالمي يقتلنا ويشتتنا بسبب أطماع أناس انسلخوا من عواطفهم وأصبحوا من دون عواطف، والبعض الآخر الذي يحاربنا باسم هذا الدين أو ذاك أو باسم القضية هذه وتلك. من السهل على أي إنسان أن يقف على قدميه، ولكن من الصعب أن يقف على أكتاف الآخرين، فكيف يكون ذلك سهلا إذا أراد ولفترة طويلة؟ لم نعد نتذوق الحياة بعدما هجرتها الحرية وأصبحت لا طعم فيها ولا رائحة. لم نعد نربط الأحياء ونحسدهم، فالموت والحياة لنا سيما. الموت خير من عزوف العقل، والموت خير من حياة دون حرية، لأنه لا حياة دون الحرية. حرية ما في حياة، ما في حرية، لا توجد حياة. كالبهائم تساق أينما تريد. لن يرغب أحد أن يبلغ إلى قلب الحياة، لأنه سيرى نفسه ليس أرفع من المجرمين، فكره التماس سر قلب الحياة. ولا بأس هنا أن أتذكر ما قاله جبران، خليل جبران الله يرحمه: جميعنا سجناء، ولكن بعضنا في سجون ذات نوافذ وبعضنا في سجون بدون نوافذ. فعندها اكتشفت نفسي بين نوافذ زجاجية معتمة وقد حاصرتني من كل جانب، فتساءلت حينها. وقد تذكرت مقالة جبران لمسرحية غاليليو لبرتولد برت، حين قال تلميذ غاليليو الأستاذ: يا ويلتاه على الوطن الذي لا ينجب أبطاله. احنا كذي عندنا الكويت ما ينجب أبطاله. وزير التجارة يغلق محلات يرفعون الأسعار 3 أضعاف ويغلقون المطاعم والمخابز. ليش أنت رفعت الأسعار؟ أنت رفعت الكيروسين يا أستاذ. ولا بأس هنا أن نتذكر في سجون فتساءلت حينها وقد تذكرت مقالة جبران اللي قال شنو؟ اللي قال: يا ويلتاه على الوطن الذي لا ينجب أبطالا. فرد عليه قال: لا، بل قل يا ويلتاه على الوطن الذي يحتاج إلى أبطال. احنا فعلا نحتاج إلى مفكرين وأبطال في الكويت، بس ما عندنا. فأين الأبطال في مجتمعنا ليخرجون من تلك السجون؟ سمع أحد من ندائي وكان من جنوب الجنوب ليثلج صدري ويجعلني في بارقة الأمل، أمل عودتي كما كنت قويا وشجاعا لا إهاب الموت أو المخيفين في هذه الدنيا. كنيت الحياة بالأرملة البائسة عندما هاجرتها الحرية، تركيز على الحرية، واختفت في واد سحيق بعيد، لأن الحياة لن تكون حياة دون حرية، وكل أسباب هذا وذاك، لأننا قد رفضنا اتباع ملتكم بالرغم من يقيننا بأنكم لن ترضوا عنا حتى نتبع ملتكم. التأثير بالقرآن لما تكلم اللي يقول الآية: لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. فلا بد لي هنا أن أتوقف ساعة مسترجعا ما قاله شهيد الكلمة شاعر العرب. وهذه أنا من التويتات لما صارت حادثة سوريا وحروب سوريا وليبيا كنت أنا أتوت على هذا البيت الشعر. شنو قال شاعر العرب معروف الرصافي رحمه الله: الذي آثر الحرية على الرق واستحب الصراحة على الرياء، فذهب شديد كرامته وعفته فقد وجه خطابه من دماء السنة. هذا كان القصيدة من 100 سنة للذين علقوا آمالهم بتعلقهم بالغرب أو الشرق، وبالأخص الإفرنج عندما استصرخوا العرب بعدما تعاونوا معهم بالسحر بحسن نواياهم الساذجة على الإطاحة بعكم عثمان والتخلص منهم، علهم يتمكنوا من استعبادنا بدلا من عثمان وآل عثمان الدولة العثمانية. إذا إيش قال الرصافي؟ شوف التاريخ يعيد نفسه. إذ راح يتكلمون عن العرب لما أسقطوا
أسقطوا يقولوا وياي العثمانيين وذهبوا إلى الإفرنجة. إذ راح يستنجد الإفرنجة منتصفا كأنه حمل يستنجد الذيبة. هل شفت الخروف يروح يستنجد الذيبة؟ يشبه فيصل آنذاك وكأنه حمل مستنجد الذيبة، وصارت السايك سبيك وإلى آخره. وفعلا بالضبط أنت لما تشوف سوريا وما سمي بالمعارضة السورية، من ذهبوا إلى من؟ إلى الذيبة. عدل لا؟ تركيا الذيب الأول والأخطر لأنه يبي يعيد مكانته إلى جانب الدول الأوروبية والولايات المتحدة. لن ترضى عنك اليهود والنصارى حتى تتبع ملتهم. يعني أعتقد واضح. ولكن هذا ولكل هذا قررت أن أدون على هذه الورقات محتقرا الأوراق حياتنا الفاشلة بكل معانيها، والتي لن ترى النجاح في حاضرنا أو مستقبلنا القريب، آملا أن يغير أجيالنا القادمة هذه الحياة من فاشلة إلى ناجحة. فالصبح لن يكون كما كان إلا إذا أردنا أن نستيقظ من سباتنا لنرى الصبح وجماله من جديد. وليكون ذلك فلا بد لنا أن نحيا من جديد. هني أنا شوي يمكن أقرأ لكم شيء عن عزلتي، لأن كنت أكتب هذه في عزلتي. أوكي، بالرياض عندي عزلة كان سنتين، حتى لأن أسافر أعتبرها عزلة. بعض الأوقات كنت أتضايق أروح فندق هني 3 أيام أقعد فندق أقعد. فلما تكلمت عن غزالتي، من هي غزالتي؟ غزالتي هي الملهمة، ولكن ليست الغزالة اللي هي البنات، الشيء اللي يقول أنا أحب واللي يحدث العاطفي. أيام العزلة سألتني عن عزلتي غزالتي وحنيني الدائم في الابتعاد عن البشر وعن نفسي كذلك، فبعزلتي تصبح نفسي غير نفسي. لم أرد عليها جوابا إلا أنني أخذت حجرا ورميت به هدوء وسكون البحر في ليلة مظلمة حيث اختفى القمر في أعماق الأفق، فتحول السكون إلى دوائر، ودوائر لا تحصى عددها. ورميت حجرا آخر وآخر واحد تلو الآخر، فزادت الدوائر التي بدأت تتقاطع في كل مكان. وقبضت حفنة من الحصى الصغيرة ورميت بها على سطح البحر في آن واحد، فأخذت الدوائر تتقاطع أكثر وتحدث اضطرابا وفوضى على سطح الماء بعدما كان ساكنا وكأنه بدا منزعجا. فدنوت قربه وسحبتها إلى أسفل السطح حتى بلغنا أعماقه، فصار الماء في سكون وهدوء. طبعا العزلة هي طويلة، والهروب كتبت عن هروب نفسي. مثل ما قلت إن ليش متهاوش بالجريدة تتكلم كذي، لأنك أنت سيدنا لما قريت عن الموضوع هذا متخيل وجهي شكلي عبوس على الاقتصاد. فالهروب كان من أسباب ذهولي سهولة هروب الناس مني لمجرد الإنصات لحديثي. وفعلا أنا عندي معارف وايد، أصدقاء ما عندي أصدقاء، يعني أطلع وياهم وكذا. أوكي، قد يكون في كلامي تطرفا شديدا لتأثر بالواقع المر الذي يعيشه الإنسان، أو اختياري لكلمات ومفردات غير ملائم لمسامع المستمعين أو لعين من يقرأ ما يكتب قلمي اللعين. وقد تكون صراحتي التي تعبر عما اختلجت في صدري هي أسباب تكدر الناس مني، إنها كثيرا ما تورطني. لهذا فقد آثرت الحرية على الرق واستحببت الصراحة على الرياء، أعلم جيدا بأنهم لن يتركوني لحالي حتى أكون شهيدا لأجل كرامتي وعفتي. أنا راح شوية أقرأ مقالات بسيطة، نسيت المقدمة الحقيقة بالبيت. كتبت وأنا بالطيارة إلى بيروت، وكتبت وايد هذا الكتاب لأني كنت أروح بيروت وايد بروحي، وكنت أروح إلى اللي يروح وايد بيروت قبل كانت أكو مقهى موتكا بشارع الحمراء. هذه المقهى قديمة جدا من الستينيات، شارع الحمراء. كنت أروح أنا أخذ لي كم كتاب، أقعد هناك أشوف الأدباء ويصير نقاش جميل جدا. فكانوا نعمل أصدقاء، وطبعا أنتم أصدقائي، بس أنا قصدي ما عندي أصدقاء يعني أصدقاء اللي أطلع وياهم أي جدا نادرين، أحاول أني بيتوتي زايد عن اللزوم تقدر تقول.
وأنا وطائر إلى بيروت غفت جفوني من شدة الإرهاق والتعب، وما هي إلا لحظات وإذا أنا بساحل بيروت حيث الصخرة صامدة لمحتها من السماء. هبت وهابت نفسي من مشهدها فقررت مجاورتها وأنا في بيروت. سكنت قربها 5 ليالي، وفي ليلة والناس في غفلتهم نيام سمعت أنينا من جانب البحر حسبته هاتفا من السماء. فعلا الفندق اللي كنت ساكن فيه البلكونة تطلع على الروش. خرجت من غرفتي وقفت على الشرفة أسترق السمع، فأيقنت أنه أنينها وهي تستقبل موج البحر من مرمرة والملقان، من كل خليج ومحيط وبحار، وأمواها أنهر تسللت إليها عبر بحار تأتي لتطوف حولها. تستقبل الشمس من الجبال، لأن هي صايرة بالغرب، تستقبل الشمس من الجبال والغسق من ورائها تودع النور، والماء مرآة من تحتها تعكس جمال ساقيها، والموج يتراقص من أسفلها ويضاحكها. لها جلال ووقار كملكة الإنس والجان، سجد لها ملوك لبنان منذ قديم الأزمان، وسجد لها ملوك لا نعرفهم، ملوك من ملوك الإنس والجان. هابها الناس على مر العصور، لا يسمعها إلا من أسره الهوى، وأصبح فؤاده عند رقي مرتهن يتهاوى عليها العشاق من كل قطر وبلد. أصبحت قبلة كل عاشق محتار. مليته؟ أوقف؟ أكمل؟ لا بعد أسأل 5 دقائق. إنزين، هذه أنت قاعد تتكلم عن حبيبة مثلا اللي هي صخرة الروشة، أيا أرض فكي قيودي من تحت الماء من البحر واللي أسمو سفح الجبل، أسأل ذاك القمر والغزل. فتترك الحبيب تقول له إن شاء الله، يقول لها خلني أنا بالصخرة أقعد عندك، يقول إن شاء الله ما راح تقدر لأن ستنخرق مياه البحر، وبالتالي يطلب منها أن يلتقي فيها، فتقول له بالآخرة ألتقي فيك. فبالآخرة يلتقي فيها، وتكلم هني أسرد يوم القيامة شو يصير والآخرة. وبالتالي شنو تبين هذه الحبيبة أو الصخرة؟ هي الحرية، يلتحم فيها، يعيش مرة ثانية بالجنة إلى الحرية. وبالتالي تكلمنا هني عن الظلم والظلام وأمور أخيرة. وبالتالي مثل ما قلت لكم الكتابة تأتي من بعض الأوقات آلام داخلية، تأتي من قد يكون وحدة، قد تأتي من غربة، قد تأتي من ناس يعشقون شيء، قد تأتي من إنسان يبي يبرز نفسه. بس وايد أهم شيء بالكتابات اللي هي يقول نسميه إحنا الذكاء العاطفي، الإيموشنال انتليجنس. الذكاء العاطفي، الإنسان لما يصدم في شيء، يتضايق من شيء، هذا الأمر الحادث الكبير، مثلا وفاة أخ، وفاة أبو، وفاة، تلقى يستغل في نفسه في قضية الكتابة. وايد ناس يصير فيهم كذي. أنا هذا اللي عندي إن شاء الله. يعني أنا قاعد أقول إذا أنت بتكتب لا تخلي عائق عليك الله ما أعرف النحو والصرف، لا، تعطيها لناس متخصصين يدققون على لغتك. طبعا عندي كتابات بالشعر الإنجليزي أكثر، عندي كتابات بالرواية باللغة الإنجليزية، وأحبهم أكثر من العربي لأن مكتوبين حلو. مثلا الأبراج، قصة برج الأسد يعشق برج شنو؟ الأنثى الجدي، اللي برج الجدي، بس الجدي ثور أو بثور سوري، تيس اللي هو ذكر الماعز، فقلت أنثى الجدي. فيتكلمون، حتى دخلت الفلاسفة الهنود في أوكي، في حتى بالعربي كتبته، وكتبته بالإنجليزي مرة ثانية. فأحب وايد هذه الكتابة. مشكورين، سامحنا على القصر. وايد كاتب انت، احنا ما ندري يعني انت طالبه كذي بس. لا والله انا وين عندي، انا قاعد ادور هذه الصحيفه، تعجبت على نفسي انا كرتون اخذ يمه صحيفه ولا طلع عندي هالكثر انا، وهذا الكرتون اي شيء بقاله شيء يكتبونه ولا انا اكتبه بطق الجريده قطع الجريده. بعدين وقفت مليت، اوكي ما قمت اتابع. زين الحين وين متوجه؟ انا متوجه شلون يعني وين؟ توجه بالحياه توجهي. خلاص بعد وصلنا 60. قربنا على 60. توجهي للحياة يعني شلون مستانس بحياتي ويا أولادي ويا أحفادي. تويترات، انستغرامات. لا فكريا شلون؟ فكريا والله ما عندي فكريا، لأن هني المجتمعات ما تخليك فكريا. اليوم كنت على تويتر قاعد أتكلم عن أمور، دش علي واحد من السعودية
وقام يغلط اخر شيء قال لي يسوى نعال يسوى يدك وما ادري شنو. قلت له والله قلت له مشكور وبغيت اعصب عليه. ففكريا قلت لا خليه عدل هذا الانسان. فجبت له كم حديث من الترمذي عن الانسان البذيء اللسان وكذا وكذا. قلت انا ما راح اقول لك شيء بس انا اذكرك ببذاءة اللسان وانا ما سبيتك لان انا قلت له هني عن احد العلماء قلت له هذا شفت قصوره وشفت انت اللي تقول انت قاعد شفت قصره انت؟ كان يقول قارنته ببيوت الفقراء. فقال لي شنو انت يعني تحاول ان عندك غرض بالناس. قلت له مو غرض. اي واحد رجل دين يدعي اني انا رجل دين وعنده قصر اينما كان هذا الانسان انا احط عليه علامه استفهام. فقلت له انا ما راح اكمل وياك الا لين تعتذر من الخطا اللي انت قاعد تغلط عليه. وحطيته صكيته بحديثين ثلاث اشوف الرجل كان يقول والله تستحق الاعتذار وبالتالي قعدنا نتخاطب بلغه اجمل. ففكريا زين فكرة التسامح لأن بدل لا تهاجمه بدل ما تهاجم استوعبت الحين صار تمام وعلى حسب الأصول ويشكرني وكم واحد يعني منهم. بس اكو ناس ما تقدر اكو ناس تسوي بلوك عليك. تفضل. لما تكتب عندك شعور انه تهدير بحديده بالدول ما يطفئ. صحيح لأن أنا عندي أكثر من 20 مخطوطة ما نشرتها منهم صخرة الفروشة ما نشرتها أكثر من 20 مخطوطة روايات وفاء. مو بس كذي حتى تكلمت عندي في الكتب هذه عن إدارة المخاطر عن الحوكمة عندي وايد. بس أنا أكتب أنا بعدين واحد من أهداف كتابتي. شلون أهداف كتابتي يعني أنا أفتخر لما أقول أبوي الله يرحمه زين أول مقصب بالكويت كان عند أبو حذيفة شارع الكويت الأحمدي اللي مسوي عرفت شلون؟ أول سوبر ماركت كان بالكويت لأبوي بالخمسينيات. فأفتخر. فبالتالي هذا الافتخار اللي عطاني إياه أبوي الرصيد وبعدين يعرف سوالف الوالد يتصدى للأمور أخرى وبالتالي عطاني شعور بالفخر لما الناس ولد فلان كذا كذا كذا. المهم أنا نفس الشيء واحدة من الأمور أني أنا اللي قاعد أكتبها أبي أولادي باكر يفتخرون. شنو ما ورثنا أبونا؟ هل الفلوس تخلص؟ والله أبونا كان كذا كان كذا كان كذا. بعدين لاحظت أن أنت تسلط الضوء على الأمور السلبية السلبية لا هي مو سلبية هذه واقعية. هل عندنا حرية؟ هل عندنا حياة؟ يعني هذا شو اسمه الدويلة يطلع ب5000 دينار كفالة ولكن ولد النقي صار له كم سنة الحين يجيب كفالة. لا الحكم غير قبل الحكم ما طلعوا. أنا أتكلم قبل الحكم ما طلعوا. هل هذه عندنا إحنا بالكويت يعني ما تخليك تأثر في نفسيتك وبالتالي النفسية وأنا في كتاب صخرة الروشة كاتب أمور خطيرة. حتى زوجتي قالت لي والله يعذبونك إذا نشرته. قالت لي خلى لك أنت طلعت الشقشقة اللي فيك. ترى كتاب خطير جدا هذا. تكلم عن الحرية تكلمت حتى عن الطائفية تكلمت الطائفية حتى هذا شوف سبحان الله هذا 20 سنة وأنا كاتبه مو الحين. أتكلم عن شنو الاستعباد وسوق النخاسة صار ولا لا بالعراق وسوريا صار ولا لا. أتكلم عن سوق النخاسة شنو يصير أنا وأخوي صغير ينباع شلون ينباع. أمي لما ماتت استانست إنها ما ماتت. ليش استانست يا رجل لأنها ماتت؟ لأنها خلاص تعدت مرحلة سوق النخاسة ما بيها تشوف بناتها ينباعون في سوق النخاسة. صار ولا ما صار؟ بوكو حرام. ها؟ بوكو حرام مال نيجير صار ولا ما صار؟ وبالتالي أنا قاعد أترجم مشاعري الداخلية. تعرف أحد الكتابة والروائيين الكبار قريت؟ جورجي زيدان. بس جورجي أحد جورجي لا طبعا قريت كتب بترجمة قريت إحسان عبد القدوس قريت لما كنت مراهق شوية. بس ترى اللي يقرأ كثير مو بالشرط أنه يقدر يكتب. معظم اللي يقرؤون لا يعرفون يكتبون. ليش؟ لأن الكتابة كذلك ممارسة. يجب أن تمارس. كتبت كثيرا قرأت كثير إنجليزي عربي
واكثر شيء مثلا الكتب حتى مثلا اتاتورك لما اقرا تاريخ اتاتورك اكتشف ان اتاتورك اللي كاتبه يبي يضبط نفسه، ولكن هي اتاتورك اكتشفت انه لا غرستها اوروبا على اساس يتخلصون فعلا من الدوله الاسلاميه اللي كانت في تركيا. وبالتالي تتعجب لما تشوف تاريخ اتاتورك 3 مرات يقضبونه للاعدام وبعدين مره واحده يطلع. وهذا تاريخ الحقائق، وهذه قصه البجعات الثلاث قصه صينيه من 600 صفحه. هذه يتكلم انت لما تشوف هذا الكتاب عقب ما تقرا تشمئز. ليش؟ لانك كتبتها بطريقه عقب ما خرجت الى من الصين الى امريكا، وبالتالي غزاها الفكر الامريكي فتشمئز. هو سؤال يعني متتابع. السؤال الأول: لماذا قلت صخرة في الروشة ولم تقل صخرة الروشة أو صخرة في الروشة؟ أو هل هناك يعني بمعنى لو سألنا هذا السؤال ثم أنتقل للسؤال الثاني، لماذا لم تقل صخرة الروشة وقلت صخرة في الروشة؟ بالفرنسي الروشة هي فرنسي صح؟ يعني في اللغة العربية. لا أول شيء الروشة، لا الروشة هي كلمة فرنسية. عربت كاسم مكان أصبح اسم. أدري خليني أقول لك هي اسم فرنسي. أنت عندك صخرة الروشة. يعني. لا أنت صخرة في الروشة. الروشة لأن منطقة لبنان هذه يسمونها منطقة الروشة. معروفة إيه؟ لكن لماذا قلت في الروشة؟ قاعد أقول لك المنطقة هي الروشة، فالروشة اللي الروشة هي الصخرة، أنا سميتها صخرة في الروشة في منطقة الروشة. طيب. السؤال الثاني، السؤال الثاني: هل هناك من يعني كنقد لكتاباتك؟ هل هناك مثلا مجموعة من الناس أو أحدهما ينقد مقالاتك أو ينقد كتاباتك أو ما من هذا القبيل؟ الأدبية تحدث العلمية. نعم العلمية هناك من هم في توك جاي شوف الاقتصادي الذي استهلك الرواية من جريدة الوطن الصفحة الأدبية، وقلت هني كذلك حطيت رواية بارعة. هذا اوكي مو هذا جريدة انت من وين لبنان؟ سوريا. جريدة سفير بصفحة الأدب قالوا أن هذا الإنسان يجب أن لا يمسك قلم. سليمان داود الحسلامي الله يحفظه قال لي لا يا أبو أحمد ما لك شغل فيهم، لأن هذول ما يفتهمون، لأن ما قروا تاريخك أنك أول مرة تكتب أول تجربة روائية، فيقولون إن شاء الله هذا يطور طريقة العرب عندنا غير. هذا سليمان داود الحسلامي عسى الله يحفظه زين. وبالتالي هو قال لي أنا قلت لك أبيك أنت تستفيد تنجح 2% 3%، هذا نجاح قوي. لا بس أنا من هذا القبيل. لماذا يعني كان السؤال الأول إن يعني صخرة في الروشة لها معنى وصخرة الروشة لها معنى، وهذا كله في علم اللغة والأدب. وعندما يعني عندما كنت تقرأ إحدى المقالات فلاحظت على بعض الصور التي أوردتها يعني في ضمن المقالة. هذه الصورة يعني مثلا أستطيع أن أقول من خبرة ما أنها مثلا صورة أدبية غير موفقة أو غير صحيحة، أو بعض التعديلات يجب أن تعتمد. لذلك لاحظت أنه لا يوجد من يقيم كتاباته. يعني هذا التقييم ضروري للكاتب. إما أنه أنا أسف لا ليس يعني في بعض لاحظت في بعض الأشياء مثلا ترمي صخورا على البحر فيصبح هناك مثلا هذه الصورة تكون على البحيرة بسبب السكون فتعطي. أما البحر دائما يعتبر أدبيا هو الأهوج أو الشديد أو يعني دائما أمواج دائما يعني من هذا القبيل. مرة ثانية أقول لك أنا اللي عندي روايتين نشرتهم بس. هذه الرواية مسحوا فيني الأرض، وهذه الرواية مجدوني. لا بأس. الذي انتقد اسمح لا بأس، بس المشكلة إن الناس وقت اللي ينتقدون يقعدون في زاوية يسكتون. لا أنا ما أستسلم. طيب لماذا العزة؟ لذلك أنا أردت أن أكمل. لماذا هذه العزة تؤكد في كلامك أو في مثلا سافرت إلى الرياض وكنت وحيدا وقضيت أصدقاء؟ هذه العزة لماذا؟ أنا أحب العزلة. قاعد أقول أنت ما جيت من البداية. أنا من طبعي أعرف عندي معارف كثيرين، ولكن أصدقاء ما عندي. أصدقاء اللي أطلع معاهم كافيهات. هل هي التي تولد تجربة؟ ما هذا بعد طبعي. هذا طبعي. بعدين أنا ما عليك تقول قراءتي، لأن قراءتي أنا ثقافتي إنجليزية، فلما أقرأ غير لما أكتب. يعني أنت الحين لما تجي تقرأ تستطيع أن أنا لما أقرأ ماني
اوكي لهسه انا اي كتاب اكتبه اعطيه اللي مصحح لغوي. لا جميل. لا اوكي كلنا حتى الانجليزي ما اعطي مصحح. الانجليزي ما اعطي مصحح لغوي، العربي يعطي. العين تألف الخطأ، حتى الكاتب نفسه يعطي غيره كي يقرأ، لأن لابد العين تألف الخطأ. أحيانا حتى يعني النحوي نفسه يعطي لغيره. الحين هذه ستعود سماق لأن من نشرتها وايد ناس اتصلوا فيني، وايد ناس قابلوني بجامعة الكويت. اوكي جامعة الكويت صار وايد اتصالات على هذه الباري على البنات كانوا يبكون يحبون الغزل الافلاطوني. اوكي يحبونه لانه مو قارئين للادب. تفضل طال عمرك. أول شيء ترى أنت ما شاء الله يعني كبير ترى. أي يعني أنت حضرت تقدر تصير مثل حافظ أو سعدي أو عدنان إبراهيم، دكتور عدنان إبراهيم، ولكن ذلك لو تشوف قاعدتهم القرآن الكريم حافظين. عفوا مو انتقاد لك، فاعتقد انت حد اختلاطك مع اللبنانيين لو تختلط الان في وقت الحاضر بعدنان دكتور عدنان ابراهيم موجود في النمسا، تاخذ منه يعني كان خطب او شيء، ذهب لك مكان كبير تصير. لازم تختلط معي بس ما اعرف فارسي مشكله. لا عدنان ابراهيم عربي فلسطيني لاجئ، وشوف ما شاء الله وين وصل. شوف انزل على اليوتيوب. لا انا شوف حبيبي اكو ناس عدنان ابراهيم لا ما صار. شوف حبيبي خلي اقول لك عدنان ابراهيم متخصص في الدين والفقه والتاريخ. انا ماني متخصص. انا متخصص في اسمح لي انا متخصص في هذه الكتب القانونيه الدوليه. اوكي مو متخصص مثل عدنان ابراهيم ولا غيره. انا متخصص بهذه الكتب. تفضل. هذا الكتاب سبق بالاحداث الارهاب وغسيل الاموال ولا لاحقا؟ لاحقا كان له تاثير خاص تاثير حق تسويقي لان المجتمع لا يقرا. لا اقصد يعني عندنا تسويق نفسي يعني هو الدكتور هذا يالف عقده المجتمع. يعني عندنا في الكويت صارت قضايا غسيل اموال. ما عندنا بالكويت. انا في حدث في المجلس. لا في مؤتمر من المؤتمرات. هذا المؤتمر في شهر 3 السنه الماضيه. واحد من النائب العام للاموال العامه احتج علي اني انا تكلمت عن انتقاد القانون لاني انا متخصص. زي قال لي انت المفروض كنت تحط احصائيات عن غسل الاموال بالكويت والجرائم. قلت له زين الحين اسوي لك الاحصائيات بس انت سبقتني. انا ما بغيت اقول لان هذا مؤتمر دولي. بس انا اقول لك كم جريمه غسل الاموال بالكويت؟ صار لنا الحين 10 سنوات القانون من سنه ماكو. اذا احصائيتي هذه الورقه البيضاء اللي حاطينها هنا زعل وقام وطلع. اكتشف فشله. اكتشف فشله. ها؟ اكتشف فشله. عطني اشوف لك احصائيه لانه هو اهان. يلا بارك الله فيك. احسنت الحمد لله.